هذه الجدة نايمة، لازم ابد ما نزعجها. شوف اسمعني جيجي، انت لا تسوي اي صوت. رانيا انا كلش جوعان، انا لازم اكل. اوه جيجي، هذه جدتنا حبستنا هنا حتى كلها ما تعطينا اكل، بس احنا ما يصير نبقى هنا، لازم نفتح الباب ونهرب على السريع. رانيا بس دير بالك تسمعنا، لان هي نايمة، واذا عرفت ان احنا نزلنا هنا اكيد راح تعاقبنا. وجيجي شو نسوي؟ احنا كلنا جوعانين. يلا تعال تعال خلينا نفتح هذه الباب. كل زين. صح جيجي، هذا الكوكيز. ايوه رانيا، يلا خلينا ناكل. شنو؟ لا لا مستحيل جيجي، هرب هرب. اركض رانيا. يلا تعال تعال، وبس ما اعرف حتى وين راح اروح. okay جيجي تعال تعال منا. okay بعدها قاعد تركض وراي. رانيا هاي تقربت تقربت. اسمع جيجي، هنا اكو مفتاح، اصلا هذا المفتاح راح يفيدنا حتى بعدها نقدر نهرب. اي صحيح رانيا، انا لازم اكل، انا كلش جوعان. اي طبعا طبعا جيجي، لازم كل هذا الكوكيز يصير بس انه. شوف جيجي هسه صعدت الدرج، تعال وراي تعال. رانيا والله بعدك قاعد تركض، احنا وين راح نروح؟ شوف اسمع جيجي، هسه راح نفتح هذه الباب ونهرب على السريع. يلا افتحي يا باب. اي كل الزين. جيجي قاعدة تركض ورانا، مو صحيح؟ لا رانيا، يمكن ما عرفت احنا وين. جيجي انتبه انتبه، هذا يتكسر. يوني متت هوني. يلا okay جيجي، شوف اسمعنا، بدك ترجع مرة ثانية، بس لازم تكون كلش حذر ولازم تقفز كل الزين. okay لازم اقفز هنا وبعد اقفز هنا، وبس هذا المكان كلش خطر. وجيجي انتبه انتبه. والله ردت هوني. وجيجي وقع. وجيجي هذا المكان كلش قديم، حتى هذا الخشب ما اعرف شلون صاير وكل شوي قاعد يتكسر. بس يلا okay اصلا اني تقربت. يلا تعي رانيا، يلا تعي اقفزي، هي مستحيل تقدر توصلنا لهذا المكان. جيجي بعد ما اعرف، احتمال راح تلحقنا وتوصلنا، بس يلا okay خلينا نقفز هنا. يلا تعال جيجي. okay من صار الطريق صحيح، هو ماكو طريق ثاني، بس شنو هسه لازم افتح الشباك وبعدين نقفز. صحيح رانيا، بس والله مسويت لنا فخاخ هنا، والله كلش خطرة هاي جدتنا، هي ليش هيك صارت؟ شوف اسمع جيجي، اصلا ما تريد حتى تعطينا اكل، وبس ما اعرف حتى من الطريق. صور منا جيجي، هنا اكو درج ولازم نهرب منه. ايوه والله رانيا، والله انتي صايرة مو نوبه، صايرة تعرفين. اي طبعا جيجي، مو اقول لك انه انا نوبه، بس يلا okay حتى انا علاقتي بهذا المكان. يلا خل اقفز. شوف اسمع جيجي، هذه جدتنا ما اعرف بيها تحب الاكل وتريد الاكل بس الها، وبس انا وين حشكت. okay راح اجي هنا وبعد اقفز هنا. يلا تعال تعال رانيا، يا الشباك مفتوح. جيجي هاي جدتي، جيجي ما اعرف من طريق، تعال تعال وراي تعال. رانيا رانيا والله يا جدتي، تعال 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 جيجي، اركض وراي، اصلا الطريق من هذا الجهة وحتى المكان اظلم. بس شنو هنا؟ جيجي تعال تعال. ايوه احنا قدرنا نهرب. بس شنو جيجي هنا اكو جمجمه. شنو رانيا؟ معقولة تكون هاي جدتنا كلش خطرة؟ جيجي بعد ما اعرف، معقولة تكون هذه؟ لا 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 ما اتصور جيجي، ولا تخليني افكر افكار شريرة. اتصور جدتنا مو هيك، بس هي بس تحب الاكل. تحب الاكل، ورانيا مبينة بس مو بس تحب الاكل، احتمال تنتظرنا نكبر ويصير يساعدنا لحم وايا وتاكلنا. شنو؟ ولا لا جيجي ما اتصور هيجي. بس شنو انا؟ انا وقعت. تعال جيجي تعال تعال. yes انا وصلت رانيا، yes وين راح نروح؟ شوف اسمع جيجي تعال اقفز هنا. yes هذا المصعد راح يصعدنا. صحيح انا صعدت. بس هو راح ياخذنا، معقول راح ياخذنا للجدة واحتمال تتخلص منا. رانيا احنا هربنا من عندها، هي مستحيل صارت ورانا. بس هسه وين راح نروح؟ هذا هنا الدرج، يلا خلينا نصعد جيجي. شنو؟ هذا كله موجود ببيت جدتنا رانيا. وجيجي هذه كلش مرعبة، احتمال حتى تكون عندها اماكن سرية. بس يلا okay احنا خلينا نصعد. وشو هذا الدرج حتى ما قاعد يخلص. اي صحيح رانيا، هسه تعال تعال لازم نظل نركض. هسه احنا وصلنا هنا. كل زين. جيجي قاعد اشوف هنا جماجم كل شوية، بس حتى هنا يمكن ما اعرف شنو. okay لازم اركض سريع وبعد اقفز هنا. يلا اقفز اقفز. رانيا انا قلت لك انه جدتنا عندها افكار شريرة، بس انت ما تصدقين. وجيجي بعد ما اعرف، معقولة تكون تتخلص من البشر؟ وجيجي ما ادري بعد، انا كلش اخاف. جيجي حتى هنا اكو ضوء طفى. صوت رانيا. لا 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 مستحيل جيجي، اركض اركض على السريع. بس حتى ما اعرف وين راح نروح. رانيا رانيا والله يا وراي. هي ابتعدوا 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 ابتعدوا. وجيجي احنا ايش راح نشوف؟ المكان اظلم وكل شيء. ولا لا مستحيل. وجيجي وينك؟ انتظرنا جيجي. راني اجي وياك. راني قاعد اركض، بس ذول قاعد يركضون وراي. ابو جيجي، هذا المكان كلش خطر، ذولا ما اعرف شنو ذولا، معقول تكون جدة خلتهم هنا حتى يتخلصون مني. رانيا، انا يمكن اني وصلت. شنو يا جيجي، هذا الدرج، wow. والله احنا قدرنا نهرب. كل زين، بس شنو جيجي، احنا كنا بالبئر وحتى بنعرف، بس هسه وين طريق بعد ما اعرف. هل شو المكان؟ او جيجي، هذه جت جيجي. شنو؟ اي لا والله يا تركض. وتعال تعال جيجي، وجيجي لزمتني. وجيجي هسه احنا رجعنا، بس هذه الجدة مرعبة حتى قاعد تركض ورانا. شوف اسمع جيجي، لازم نتيهها حتى اصلا ما تعثر علينا. رانيا، والله انا قاعد اركض سريع، بس كلش سريعة صارت. جيجي، هذه شنو هذه الجدة؟ معقول كانت قبل تتسابق وجي سريعة؟ ما اعرف رانيا، بس wow انا وصلت القبو، يلا خلها تدخل. يلا افتح افتح. ايوه اخيرا انا هربت. وجي شو هاي الجدة؟ هذه كلش مرعبة، حتى قاعد تتعب وتركض ورانا، بس كل هاي ما قاعد يفيد. يلا okay هسه راح اقفز، ولا شوي رح توقع، وبعدها okay راح امشي هنا، وبعدها وين راح اروح؟ رانيا، بعد يمكن لازم نقفز من هناك. يلا صحيح والله رانيا انت تعرفين. جيجي ما ادري، اصلا هذا المكان كلش اظلم، حتى ما قاعد اشوف اي شيء، بس يمكن من الطريق. وجيجي وقعت. جيجي هسه رجعت لنفس المكان، وجيجي بس هذا المكان كله صعب وخطر. رانيا، انا وقعت من جديد. جيجي انتبه انتبه، هذا المكان كله صعب، حتى مكاناته ما اعرف شلون صاير، حتى اظلم، وكنت راح توقع. بس okay اصلا من طريق النزول، يلا خل انزل. كل زين، انا صار عبرت، وبعدين من راح اجي. صحيح هنا اكو درج. شوف اسمع جيجي، اردك تستعجل قبل لا هذه الجدة تتخلص مني. يلا تعال تعال. انا جيت. كل زين. جاتني، بس واحد وين راح نروح؟ من جيت وجيجي ما اعرف، بس شنو؟ سيارات رانيا. كل زين. لا عاد يلا جيجي، الصور هذا السباق، يلا يلا خلينا نتسابق. شنو؟ انت متأكدة رانيا؟ جيجي وقعت. جيجي هسه احنا رجعنا لنفس المكان، وبس جيجي هذا الشيء كله صعب، ما اعرف شو هالسيارة كلش سريعة، حتى ما جاي اقدر اسيطر عليها. سيارات اسطورية. شوف اسمع جيجي، لازم تكون كلش حذر وتقفز، بس يلا okay اصرنا، يلا خل اقفز. ايوه رانيا، احنا قدرنا نوصل. لا انتظر جيجي، هنا اكو صعوبة، لازم تكون كلش حذر، اصر بقى شوي روح نوصل، يلا خل اقفز. انا قدرت اوصل. لا لا جيجي انتظر انتظر، وجيجي بدك تركز، هذا المكان كله صعب، واذا وقعنا راح نرجع من جديد. يلا خل اقفز هنا. رانيا، انا قدرت اوصل. معقول جيجي انت توصل قبلي؟ لا مستحيل. يلا تعال تعال جيجي، هسه احنا خلصنا السباق وراح نجيب هذه الغرفة. يلا افتحي يا بابا افتحي. كل الزين. بس شنو هذا المكان؟ وين جينا احنا؟ ولا جيجي شنو؟ هذا كمين. مزين رانيا، انا ما متت. جيجي يلا okay هسه لازم نكون كلش حذرين، بس اصلا لازم نركض. يلا اركض اركض اركضي. كل الزين. واخيرا جيجي انا قدرت اعبر هذه الكرة العملاقة، بس هم زين ما موتتني. رانيا هسه انا معبرت. تعال شوف اسمع جيجي، احنا ما يصير نتاخر، بس احنا جينا، بس اصرنا الطريق جيجي. يلا تعال. باب رانيا، شنو؟ معقول رانيا احنا قدرنا نهرب؟ جيجي ما اعرف، بس شنو؟ كوكي زوكا، شنو جيجي ما اعرف. بازوكا شنو هاي؟ والله بازوكا رانيا. بس جيجي مكتوب عليها كوكي. بس شنو؟ اوه جتي جتي جيجي، تعرف نتخلص منها. اي والله نقضي عليك. يلا موتي موتي. بس شنو جيجي؟ هذه بكل مكان، ولا لا مستحيل، هذه كلش خطرة. يلا موت يا جدة، الا نتخلص منك. وهذه قتلتني. yes انا رجعت من جديد، بس هذه الجدة المزعجة اللي تخلص منها. يلا روحي يا جدة يا مزعجة، يلا روحي. أنا قضيت على كم جدة، بس هاي شو صارت كلش هواية. وجيجي ما اعرف ايش قاعد يصير، معقول تكون هي مسوية نسخ من عندها حتى تتخلص منه. هو اني وحدة وكنت ما متحملها، صارت 100 وحدة. ولا لا جيجي، احنا كلش اقوياء وعندنا هذا السلاح وراح نقضي عليها. صح يا رانيا، يلا تعي انت يا جدة، يلا اخذي هاي القنبلة. يلا انت روحي، وذول عدد حتى ما قاعد يخلصون. يلا روحوا روحوا. رانيا، انا قدرت انتصر عليها. جيجي انا كلش فرحانه، واخيرا تخلصنا هذه الجده المزعجه، واخيرا جيجي راح ناكل ونلعب وكل شيء نسوي، ما حد ما راح يحاسبنا. حتى راح اكل كوكيز هوايه. بس جي شو هذا المكان؟ ما اعرف رانيا، تعال خلينا نصعد، لازم نصعد من هنا نتسلق. يلا تعالي. صحيح، احتمال هذا بيت الشجره. شنو؟ wow رانيا، هياتك كوكيز هنا. صحيح. جيجي هناك قد اكو كوكيز. يبا روني يلا خلينا ناكل. ولهنا حبايبي وصلنا الفيديو، اذا عجبكم حطوا like واشتركوا بالقناة. فيديو جديد، مع السلامة.